السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى أنكم بخير وعلى خير اي اون بون سونتي. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست. في هذا الفيديو الجديد، الفيديو غيكون خاص بالشرح ديال النظام ديال البكالوريوس اللي غيطبقوه الجامعات المغربية ابتداء من الموسم الجامعي 2021-2022. هذا الفيديو هذا اللي غنركز فيه على البكالوريوس الخاص بشعبة الاقتصاد، خاص بكلية الاقتصاد والتسيير. دونك حنا كلنا كنعرفوا ان البكالوريوس تولي الدراسة في الجامعة في 4 سنين، يعني البكالوريوس جا باش يعوض لا ليسونس الإجازة. دونك بالنسبة لكلية الاقتصاد، يعني هنا كنهضروا على كلية الاقتصاد بالضرورة كنهضر على كلية العلوم القانونية الاجتماعية والاقتصادية FSGES. داكوغ. دونك أول حاجة نبداو بها هو لاركتيكتور بيداغوجيك. دابا البكالوريوس راه كيكون فيه 4 ديال السنوات، هما لاني فونداتريس، يعني بحال شي تقديم وصافي، يعني غير مؤسسة، يعني يلاه كتعرفوا على الديسيبلين. كاين دوزيام اني، كاين ابخي تخوازيام اني. دونك في دوزيام اني كتكون واحد لورينتاسيون دو سبيسياليزاسيون. بالنسبه بين بروميير اني و دوزيام اني كتكون واحد اورينتاسيون اللي هي اكتيف. هنا باغ كونطخ بين دوزيام اني و تروازيام اني، يعني هاد تروازيام اني و كاتريام اني راه كيكون فيهم التخصص. المهم غنشرح لكم هادشي ابخي. دونك بالنسبه لي موديل اللي كاين دي موديل اللي هما ديسيبلينير كنرمزو ليهم بالدي. يعني مثلا في الاس 1 غيكون عندكم جوج ديال لي موديل ديسيبلينير، يعني ديال التخصص. وكاين واحد الموديل اللي هو الدي او جي اللي كيتسمى اوفرتور جينيرال، يعني واحد الانفتاح عام، يعني ماشي بالضروره كتقراو فيه داكشي التخصص، كتنفتحوا على واحد العلم جديد. المهم غنشرح لكم هادشي ابخي. كاينين لي لونغ، يعني مثلا في الاس 1 كاين جوج الموديلات ديال ديسيبلين، موديل ديال لوفرتور جينيرال، جوج موديلات ديال لا لونغ، وواحد الموديل اللي هو ستادي سكيلز، يعني داك المؤهلات الدراسيه داكشي كتسبوهم بحال داكشي ديال التنميه الذاتيه وداكشي. الاس 2 لا ميم شوز بحال الاس 1. في الدوزيام اني كتكون واحد لورينتاسيون، كيكون واحد التوجيه، يعني كتخصص واحد ديسيبلين. المهم راه نهضر لكم شنو هما لي ديسيبلين اللي كاينين ولا لي باركور اللي كاين ولا فيليير. دونك كاين اس 3 اللي غادي يكونوا فيها 3 ديال الموديل ديسيبلينير، 3 الموديلات ديال التخصص. وغيكون واحد دي او اس بي اي اللي هو اوفرتور ولكن سبيسياليزي، يعني واحد انفتاح ولكن هو سبيسياليزي على حسب لا سبيسياليتي اللي درتي فيها دوزيام اني. دونك كاينه لونغ اللي كتولي غير موديل واحد، وكاين لايف سكيلز. لا ميم شوز بالنسبه لاس 4 هي بحال اس 3. بالنسبه للتخوازيام اني و الكاتريام اني راه كيكون تخصص. غنهضر على التخصصات اللي كاينين في الاقتصاد. دونك كيكونوا 4 لي موديل ديال موديل ديسيبلينير ديال التخصص في الاس 5 والاس 6 والاس 7 والاس 8، هما كلهم داكوغ ديال التخصص. في اس 5 والاس 6 كاين اللي هو واحد الموديل اللي هو اوفرتور سبيسياليزي بحال هاد العام الثاني. وكاين سيفيك سكيلز، يعني واحد المهارات مدنيه تكتشفهم ما عندهم علاقه بالمجتمع وداكشي. في العام الاخير يعني العام الثالث في الاس 7 والاس 8 كاين واحد البي اف او، يعني البي اف او ما عادش يبقى تخدم غير في الاس 6 بحال دابا اللي كاين في دابا، يولي تخدم في الاس 7 والاس 8. وهنايا كاين واحد الموديل ديال بروفيشنال سكيلز. المهم هادشي اللي كاين. المهم غنديطايو نشوفو دابا شون ديسيبلينير سيونس جيريديك ايكونوميك اي دو جيستيون، هكا تولي سميتها. دونك ها هما دابا الا جينا لكلية الاقتصاد والحقوق، كلية العلوم القانونية الاقتصادية والتسيير، هكا تولي سميتها. ديك الاجتماعية غيحيدوها، التحييد غتولي سميت الكلية كلية العلوم القانونية الاقتصادية والتسيير. دونك
واحد الشخص في البكالوريا كاين تخصص ديال سيونس ايكونوميك اي دي جيستيون، وكاين تخصص ديال دروا اي سيونس بوليتيك، القانون والعلوم السياسيه، كاين بالعربيه وبالفرنسي. اما بالنسبه للسيونس ايكونوميك اي جيستيون كاين غير بالفرنسي. المهم هذا كيديروه الناس اللي عندهم بكالوريا سيونتيفيك ولا عندهم بكالوريا في ليكونومي ولا في الجيستيون كونطابل. باغ كونطخ هذا ممكن يديروه الناس اللي عندهم باك ادب. المهم واخا كاين دي زيكسيبسيون، واحد عنده لاتر يقدر يدير ليكونومي، ولا واحد عنده سيونس يقدر يدير الدروا. دونك بالنسبه للسيونس ايكونوميك جيستيون هذا هو المهم عندنا التخصص ديالنا. دونك هنا في هذه لاني فونداتريس العام الاول كيكون واحد طرون كومان، يعني كيقراو كلشي بحال بحال، سوا في ليكونومي سوا في الدروا. موديلات باينين كيما قلت لكم، جوج الموديلات ديال ديسيبلينير، واحد الموديل ديال لوفرتور جينيرال، جوج موديلات ديال لا لونغ، وواحد الموديل ديال ستادي سكيلز. دونك بالنسبه للدوزيام اني، اللي هي كما قلنا اني دو كونسوليداسيون، كتسمى اني دو كونسوليداسيون. دونك بالنسبه لهاد الدوزيام اني هنا كاين واحد التخصصات يقدر يديرهم ليتيديون. كاين سبيسياليتي ديال اناليز اي سيونس ايكونوميك، غنشوفوا شنو فيها، سبيسياليتي ديال مانجمنت اي سيونس دو جيستيون، و سبيسياليتي ديال لادمينستراسيون ايكونوميك اي سوسيال. هذا في الدوزيام اني. بالنسبه للناس اللي دايرين الدروا، سبيسياليتي ديال سيونس اي ايتيد جوريديك اي بروسيدور، سيستيم اي اناليز بوليتيك اي سيونس بوليتيك اي مانجمنت بيبليك. بالنسبه هنا دي زيكزامبل ديال سبيسياليزاسيون كتكون في العام الثالث والرابع. المهم هادو غير دي زيكزامبل اللي ممكن يديروا، داكشي كيختلف من الكليه لكليه حتى هادشي على حسب الكليه شنو غدير. دونك كاين ايكونومي انترناسيونال سبيسياليتي، فينانس دو مارشي ايكونوميتري، ايكونومي بيبليك اي بلانيفيكاسيون، انجيري كونطابل فيسكال فينانسيير، مانجمنت بانكير اي فينانس، entrepreneuriat et innovation, actuariat et gestion des risques, administration générale des entreprises, administration générale et territoire, commerce et affaires internationales. دابا على حساب هاد الديسيبلين ديال اناليز سيونس ايكونوميك فيها ثلاثه، مانجمنت دو سيونس اي جيستيون فيها هاد الربعه، و ادمنستراسيون ايكونوميك وسوسيال فيها الثلاثه. هذا بالنسبه للدروا عندهم هاد سيونس اي ايتيد جوريديك هما فيها هاد السبيسياليتي تاع هادو. هادشي مهم، حنا هادشي ديال الدروا ما تيهمناش، حنا الاسونسيال عندنا هو ليكونومي. دابا نشوفو لاني فونداتريس، لاركتيكتور موديلير دو لاني فونداتريس. شنو كتقراو في العام الاول البكالوريوس ولا الباشلور باللغه الفرنسيه. دونك في اس 1 كاين جوج الموديلات ديال سبيسياليتي ديال ديسيبلين، يعني راه ما بقاش شي حاجه سميتها ستاتستيك، ما بقاش الميكرو ايكونومي، ما بقاش الاناليز ماتيماتيك، ما بقاش لا كونطابيليتي جينيرال، ما بقاش هادو مشاو. شنو بقى لانتروداكسيون اون سيونس ايكونوميك، هي بحال لانتروداكسيون ا ليكونومي دوك اللي كتقرا في اس 1. ها هو اي انيسياسيون او مانجمنت والمانجمنت دونتربريز، يعني لورغانيزاسيون دونتربريز. هاد جوج موديلات تيتقراو في الاس 1، زائد واحد لو موديل ديال لوفرتور جينيرال اللي هو انتروداكسيون او زيتيد جوريديك، يعني واحد لانتروداكسيون او دروا القانون، ولا يقدر يديروا استوار اي سيفيليزاسيون التاريخ والحضاره، ماده ديال التاريخ والحضاره. بالنسبه لونغ اترونجير اللي هما الفرنسي اي لونغلي، وستادي سكيلز واحد الموديل ديال التنميه الذاتيه فيما يخص المجال الدراسي. بالنسبه للاس 2 كاين الماتيماتيك فوندامونتال، وكاين تكنيك كونتيتاتيف دو جيستيون. هادو هما جوج الموديلات اللي كاينين ديال التخصص، يعني مبقاش الميكرو، مبقاش الماكرو، مبقاش المانجمنت، مبقاش لا بروبابيليتي، مبقاش الماتيماتيك فينانس، مبقاش الماتيماتيك فينانس كاين، مبقاش هادشي الكونطابيليتي كاينه. يعني كاين ماتيماتيك فوندامونتال اللي كتشوف فيه fonction numérique d'une variable réelle, continuité, dérivabilité, tableau de variation, graphe, convexité, داكشي. fonction numérique, optimisation d'une fonction de plusieurs variables, multiplicateur de Lagrange, mathématiques financières. بالنسبة لا comptabilité هنا هذا technique quantitative gestion، يعني concept les principes et mécanismes de la comptabilité générale.
procédure et état comptable selon le plan comptable marocain. Enregistrement des opérations courantes. هادشي اللي غتشوفو seulement. وكاين موديل اللي هو اوفرتور جينيرال غيكون فيه انتروداكسيون aux études politiques يعني مدخل للعلوم السياسيه ولا انتروداكسيون على سوسيولوجي علم الاجتماع. بطبيعه الحال لي لونغ لونغلي والفرنسي وستاديز سكيلز. هذا بالنسبه للعام الاول اللي هو طرون كوما كلشي كيقرا. بالنسبه للعام الثاني كيكونوا التخصصات كما قلنا كاين التخصص ديال سيونس اي اناليز ايكونوميك، التخصص ديال مانجمنت اي سيونس دو جيستيون والتخصص ديال ادمينستراسيون ايكونوميك اي سوسيال. هادشي اللي كاين. دونك بداو بالاول. دونك فوا كتنجح في العام الاول كتوصل للعام الثاني خصك دير سبيسياليتي كتختار واحد من هاد الثلاثه. الاس 3 نبداو بسيونس اي اناليز ايكونوميك. اس 3 فيها اناليز ماكرو ايكونوميك. الماكرو ايكونومي هما لي شابيتر اللي كيتقراو فيه. كولتور ايكونوميك اي ميثود هنا لي غروند كورون دو ليكونومي لي ريغل دو جو لي ميثود لي كالكيل اكسيتيرا لي موديليزاسيون اي لا ميكرو ايكونومي. هادشي كلشي كيتقرا. اناليز ماكرو ايكونوميك كولتور ايكونوميك اي ميثود اناليز ميكرو ايكونوميك هادو تيتقراو في الاس 3 موديل ديال سبيسياليتي. وكاين ستاتيستيك ديسكريبتيف ستاتيستيك ولا بسيكولوجي دو لونتربريز على حساب لا فاكولتي شنو غدير. بالنسبه للاس 4 اس 4 كاين ايكونومي مونيتير اي فينونسيير، ايكونومي دو ماروك كتعرفوا على اقتصاد المغرب، ايكونومي انترناسيونال. اي كاين موديل ديال ديسيبلين اللي هو اوفرتور اللي هو بروبابيليتي ولا لانفورماتيك اي سيستيم دانفورماسيون على حساب لي فاكولتي. بالنسبه لك لونغ اترونجير كيبقى غير موديل واحد سواء في الاس 3 والاس 4. وكنقراو بالنسبه للسكيلز كنقراو لايف سكيلز يعني تنميه عندها علاقه بالحياه. نشوفوا دابا دوزيام باركور في دوزيام اني اللي هو سيونس ايكونوميك اي جيستيون. سيونس ايكونوميك اي جيستيون عفوا لا لي مانجمنت المهم بروميير ديسيبلين لو بروميير باركور اللي هو سيونس اي اناليز ايكونوميك. دوزيام باركور اللي هو مانجمنت اي سيونس دو جيستيون. في الاس 3 كيقراو مانجمنت دي زورغانيزاسيون شنو فيها تيقراو تكنيك كونتيتاتيف دو جيستيون. يلا دابا في الاس 3 يلا غادي يقراو البيلون سي بي سي لي كونط وداكشي يلا غادي يقراو. اي اناليز ميكرو ايكونوميك بحال سيونس اي اناليز ايكونوميك او موديل على حسب الاختيار ستاتيستيك ديسكريبتيف ولا بسيكولوجي بسيكو سوسيولوجي دو لونتربريز. وكاين لونغ اترونجير و لايف سكيلز. بالنسبه للاس 4 كاين الماركتينغ دو باز comptabilité analytique de gestion et droit de l'entreprise et modèle les lois soit la probabilité soit l'information et système soit informatique ou système d'information langue étrangère ou life skills. Moi il m'a donné deuxième parcours. Je fais troisième parcours les lois administration et économique sociale. Donc le S4 qui est analyse macroéconomique technique quantitative de la gestion, le bilan bilan CPC, comptabilité générale, economic and social information. هذا تكون بالانجلي هذا الموديل هذا economic and social information كيقراو فيه economic and social situation in the world, economic and social situation in Morocco, flow and of information and economic development. وكيقراو aussi droit constitutionnel قانون دستوري ولا جيوبوليتيك. وكاين لونغ اترونجير وكاين لايف سكيلز بحال لي زوطخ باركور. بالنسبه للاس 4 كيقراو لاناليز ميكرو ايكونوميك كونتمبوراري ايكونومي ليكونومي كونتمبوران يعني كيقراو على كينيزيان سكول نيو كلاسيكال ايكونومي جروث باترنز نيو ليبرال سكول جيم ثيوري ثيوري اوف ذا فارم. المهم هادشي كلشي بالانجلي هاد الموديل هذا. بالنسبه للموديل الاخر هو ايكونومي مونيتير فينونسيير. المهم تيقراو ليكونومي مونيتير. وكاين موديل ديال انستيتيون جوديسيير يعني المؤسسات القانونيه ولا الديموغرافي. وكاين لونغ اترونجير و لايف سكيلز. دونك بالنسبه لهادشي بالنسبه للاس 4. المهم هادشي اللي حد الساعه اللي خرج. اما بالنسبه ل اس 5 و اس 6 و اس 7 و اس 8 هذا باقي ما خرجش شي اكزامبل على اللي شنو ممكن يتقرا فيه. المهم انا تحاول عطيتكم غير فكره شنو غتقراو في هذا الباشلور هذا. جيسبر انكم استفدتوا. الى اللقاء حتى الفيديو قادم ان شاء الله تعالى. سلام عليكم.